هات هات شعول، هات. مش عندي. اوه أوه يا احمد، ديما تعملهم الفازات هذوما، تهز الشعول ومن بعد ما نعرفش عليك كيفاش تختفي وتروح. ثلاثة أصحاب لازمك تبعد عليهم. الصاحب الاول النينجا، مش النينجا اللي في مخك، لا، هذوما اصحاب كي يتسلفوا من عندك فلوس والا تستحقهم في حاجة يختفيوا بالوقت وما عادش تراهم جملة. يا ولدي، جمعتين اخرين يكونوا عندي، sûr؟ تي sûr، توا هذا كلام؟ شد داوس بيتري، غدوه تجيبه، ما تلقانيش انا تلقى امي في الدار، اما غدوه sûr يا احمد. تي sûr، توا هذا كلام؟ اسمعني، كان تحب تمشي برا ما يسالش، ما يقلقنيش راه. هو صحيح قالت لي جيب صاحبك معاك كان تحب، اما انت مش في بالك مش خليك وحدك ونخرج مع سيرين صاحبتي ومعاها صاحبتي. يا ولدي sûr. تي sûr، توا هذا كلام؟ الصاحب الثاني المبرر، هذا اللي عمره ما يجيبها برجله، يبدا ديما يقحف فيك، اما لاي طلب عنده تبرير، شو هو ما عينوش اما تحط فيه مسكين. بربي ت partager لي connexion، كنت شو تصب راه، اما نسيت ال portefeuille نتاعي في الدار. تبرير. بربي سيجارو، كنت شنو ناخذ دخان، اما نسيت ال portefeuille نتاعي في الدار. تبرير. l'addition باش نسكر الكاس. تحتك فلوس بزايد، كنت نخلص راه، اما نسيت ال portefeuille نتاعي في الدار. ها هو ال portefeuille نتاعك، عارف باش تقولها لي، خرج في المونتاج تبرير ويضحكوا العباد، وريني كيفاش باش تخرج منها المرة هذه. فهمتوها الفازة؟ كنت شنو فيها بتبرير راهو، اما حسيت هكا الضحك اكثر. تبرير. الصاحب الثالث هذا قبيلة ظهرت شوي presque كيما النينجا، اما على البنات كهو. تفرج تفرج طفله يا احمد، تفرج. top رجلة. كل عام وانت حي بخير، جبت ال cadeau نتاعك. جبت ال cadeau نتاعي. top رجلة. اللهم صل على النبي. ابو حميد، شنو نوريك طفله نحب عليها عندي برشا. top رجلة. وبالنسبة لي انا، الطفل اللي يبعث صاحبه على خاطر طفله ماهيش فاس رجله الجمله. oui راني شنو قلت لك، راني نصور، كان نبدا نصور ما نحبش نكون نقص على خدمتي مهما يصير، اش تحب؟ نحي اللي في يدك تو ويجي القهوه، فما طفله. يعني تحب نقص على خدمتي ونسيب لي في يدي على خاطر طفله؟ top رجلة. ريتو موقف لمتوني، ماشي بكم باش نخليكم ونخلي فيديو على خاطر طفله؟ تو هذا كلام؟ نينجا.